شوف، كل ولايه دار فيها سبيطار كبير، ولا اللي مازال يديرهم ان شاء الله عن قريب. كل ولاية فيها بالنسبة لمرض السرطان، كل ولاية عندها le cas تاعو. ما le chômage ما يكون الا بالاستثمار، الاستثمار والاستثمار. لازم تصنيع البلد، لازم نستغلوا ثروات تاعنا احسن استغلال، وما نكتفيوش ب la bande هذه على مستوى الشمال، بالشريط على مستوى الشمال. لازم نذهبوا للعمق، الصحراء، حيث الامكانيات الكبرى. الناس كامل ربما يعود يختار اين سيعمل. نشوفوا ان شاء الله تاع le plein emploi. نشوفوا الجامعات بالمئات والمدارس العليا، كل عام يتخرج مئات الالاف. الناس هذو لازم يلقاو واش يخدموا، وحنا ما ننتظروش. وحنا كي نقريو واحد، كي نعطيوه ديبلوم على مستوى الجامعه، ما ننتظروش يروح يبحث على العمل تاعو في الجامعه، يخلق المؤسسات تاعو الناشئه. واليوم مع الاستثمار اللي يكون قوي ان شاء الله هو سيشجع هذا. لكن باش نقولوا الصحراء ما بحثوش هكاك للرمال، انما الصحراء راح يدجنها، راح تصبح كما كانت كاليفورنيا بكري وصبحت ما شاء الله، كما كانت تكساس وصبح ما شاء الله الصحراء تاعنا.